The Intelligent Investor. يا ترى بتعتقد إنه الاستثمار الناجح بيحتاج لذكاء خارق، معلومات داخلية، أو حظ كبير؟ الواقع كل شي بتحتاجه هو إطار فكري سليم لاتخاذ قرارات مع القدرة على التحكم بعواطفك وما تسمح لها بتدمير استراتيجيتك، واتخاذ قرارات استثمارية رشيدة. استراتيجية جراهام الاستثمارية تعتبر واحدة من أنجح الاستراتيجيات خلال المئة عام الماضي، وما بنتحدث هون عن نتائج فقط، ولكن عم نحكي عن أحد تلاميذه اللي حققوا نجاحات مذهلة أيضا. وقال مع هؤلاء التلاميذ هن وارن بافيت، الذي يعد حتى وقت إعداد هذا الفيديو ثالث أغنى رجل بالعالم. مين أنا لأحكي بهذا الموضوع؟ أنا ندى نصري، استشارية مالية وباحثة في استراتيجيات الأعمال. بحب تبسيط عالم المال والاستثمار، ومشاركتي اليوم هدفها مساعدتك على فهم الأرقام واتخاذ قرارات ذكية ورفع مستوى وعيك المالي. خلينا نبدأ. تيك أواي نمبر 1، خلينا نتعرف على السيد مستر ماركت. تخيل إنه معك جزء من بزنس دافع حقه $1000. كل يوم بيجي لعندك واحد مزاجه متقلب اسمه المستر ماركت، ومعه رأيه قديش بتسوى حصتك بهالبزنس هذا، وغير هيك بيعرض عليك يا إما يشتري حصتك أو يبيعك كمان شير على أساس هذا الرأي. والتاريخ ورجانا إنه رأي مستر ماركت بقيمة حصتك ممكن يكون بلا معنى. خليني خبرك هالمثال. بمارش عام 2000 قدر حصتك $2600، وشاف بعام 2001 إنه حصتك ما بتسوى غير $500، مع إنه الريفينيو تبع الشركة طلع 50% والبروفيت زاد 20% بنفس الفترة. فهل معقول تخلي هالزلمة يقرر قديش تسوى حصتك؟ أكيد لا. من المبادئ الأساسية عند جراهام إنه الستوك مو بس تيكر سيمبل وسعر مكتوب جنبه، هو ownership in a business. وبما أنه المستر ماركت مو دائما عقلاني، فالقيمة الحقيقية الانترنسيك فاليو للشركة ممكن تكون غير السعر اللي بيعرضه. غالبا السعر بيكون overpriced يا underpriced، لأن المستر ماركت يا بيتفائل زيادة يا بيتشائم زيادة. وجراهام بينصحك إنك تستثمر بس إذا مرتاح إنك تضل ماسك الستوك للمستقبل، حتى لو مطلعت على الأسعار المتقلبة اللي بيعرضها. بس للمستثمر اللي بيعرف يحافظ على هدوءه، المستر ماركت هو فرصة كبيرة للربح، لأنه ما بيجبرك تعمل ديل، هو بس بيعرض عليك الأوبورتونيتي. المفروض تفرح وتبيعه أسهمك لما يعرض أسعار عالية، ونفس الشي تشتري منه لما يقدم لك بارجن. ولازم تنتبه، وقت كتب جراهام هالكتاب الناس ما كانوا يعرفوا الأخبار مثل اليوم. ممكن نعرف الأخبار حوالي 100 مرة، نعرف أخبار، توقعات، أسعار أسهم. تيك أواي نمبر 2، كيف تستثمر كديفنسيف انفست. معظم الناس بيناسبهم أكثر استراتيجية الديفنسيف، لأنه الوقت اللي بيقدروا يخصصوه للاستثمار محدود. المستثمر الديفنسيف لازم يعمل بورتفوليو في مزيج من البوند والستوكس. على سبيل المثال 50% ستوكس و50% بوندز. ولا تنسى أنه النسبة اللي بتوزع على كل فئة أصول تعتمد على وضعك الشخصي وعلى الفرق الحالي بين متوسط العائد للستوكس مقابل البوندز. رجع التوزيع مرة أو مرتين بالسنة. شو يعني؟ يعني إذا صار الستوكس 60% بالبورتفوليو مقابل 40% بوندز، بيع من الأسهم واشتري سندات حتى ترجع نسبة 50% ستوكس و50% بوندز. استثمر مبلغ ثابت بشكل دوري، على سبيل المثال أول ما تقبض راتب. هالطريقة اسمها دولار كوست افريجينج، وهي بتخليك تاخد متوسط سعر عادل للستوكس والبوندز. وأهم شيء إنه بتحميك إنك تركز كل الشراء بوقت غلط. بالنسبة للجزء المتعلق بالستوكس بالبورتفوليو، لازم الديفنسيف انفستر يركز على 8 نقاط أساسية. بداية الديفرسيفيكيشن، وزع استثماراتك بين 10 ل 30 كومبانيز، وتأكد ما تكون معرض بشكل كبير لصناعة واحدة. السايز، الشركات لازم تكون كبيرة، وجراهام عرف كلمة كبيرة بأنه تحقق مبيعات سنوية 100 مليون دولار، وبعد التضخم هالرقم بيعادل 7 مليون دولار. الكونسرفاتيف فاينانسينج، الشركة لازم يكون عندها أكثر من 2% current ratio، يعني أصولها المتداولة لازم تكون ضعف التزاماتها المتداولة على الأقل. الديفيدندز، لازم الشركة تكون عم تدفع للمساهمين من 20 سنة أو أكثر.
أيضا earning stability، ما يكون عندها أي عجز بالأرباح خلال آخر 10 سنين. والearning growth لازم الأرباح تكون زادت على الأقل 33% خلال آخر 10 سنين، يعني نمو محافظ حوالي 2.9% سنويا. الاسيت valuation يعني ما بتدفع أكثر من 1.5 مرة من النت asset value. النت asset value هي الأصول ناقص الخصوم. أخيرا ال earning valuation لازم ما تدفع أكثر من 15 PE ratio بناء على أرباح آخر 12 شهر. وعنا بديل تاني اليوم هو الاستثمار بالاندكس funds، واللي بطبيعته بيرجع عائد قريب من متوسط السوق. إذا كنت راضي بعائد متوسط من استثمارك فأنت ما بتحتاج أكثر من هالخلاصتين الأولانيات، ولكن إذا عطشت لمزيد من الأرباح لازم تفكر بالخطوات التالية. الآن كيف تستثمر كانتربرايزنج انفستر؟ بما أن المستثمر الديفنسيف بيقدر بسهولة يحصل على العائد المتوسط للسوق، يبدو أنه مسألة بسيطة أنك تتجاوز السوق، ولكن فقط كرست شوية وقت أكثر من المستثمرين العاديين، صح؟ حتى تكون انتربرايزنج انفستر وتتجاوز السوق الموضوع أصعب بكتير من هالمنطق. بيحتاج لبيشنس، صبر، بيحتاج لانضباط ديسبلين ورغبة بالتعلم، وأيضا وقت كتير من المحترفين والمستثمرين الخاصين مو مناسبين لهالأسلوب. أسهل كتير أنك تصير ضحية لأسعار المستر ماركت مما ممكن تتخيل. على سبيل المثال فقاعة دوت كوم بالسنوات الأولى عام 2000 قالوا رئيسين الاستراتيجيات الاستثمارية بصندوق الكبار إنه عالم جديد، نشوف ناس تترك كل الشركات الصح مع كل الناس الصح مع الرؤى الصح لأنه سعر أسهمهم عالي. هذا أسوأ خطأ ممكن المستثمر يعمله. طيب خليني أسأل هالسؤال، هل سوق الأسهم أخطر اليوم من سنتين بس لأنه الأسعار أعلى؟ الجواب لا، ولكن بالحقيقة إيه. طبعا هالتصريحات كانت مكلفة للمستثمرين اللي حطوا فلوسهم بهالسنتين. بما أن الأرباح اللي الشركات ممكن تحققها محدودة finite profit، السعر اللي المستثمر الذكي مستعد يدفعه لازم يكون محدود finite price كمان. السعر مهم جدا للانتربرايزنج انفستر، تماما مثل السوق اللي غالبا بيبالغ بتقييم الشركات اللي نمت بسرعة أو جذابة لأي سبب، بيقلل من قيمة الشركات اللي نموها ماله مرضي. المستثمر الذكي لازم يتجنب قدر الإمكان ما يسمى growth stocks. ليش؟ لأنه قرار الاستثمار بيعتمد بشكل كبير على الأرباح المستقبلية، والأرباح المستقبلية أقل موثوقية من التقييم الحالي. إذا بالمقابل قدرت تلاقي شركة قيمتها أقل من النت وركينج كابيتال، فأنت عمليا ما عم تدفع شيء مقابل كل الأصول الثابتة، حتى المباني، التراكس، الجودويل. الشركات أثبتت أنها مربحة فعلا خلال مسيرة جراهام الاستثمارية. للأسف اليوم نادرة إلا بفترات البير ماركت، يعني السوق الهابطة. لحسن الحظ جراهام بيقدم طريقة إضافية للانتربرايزنج انفستر للعثور على فرص استثمارية. المعايير مشابهة للديفنسيف انفستر ولكن قيود أضعف، وهالشي بيسمح للمستثمر النشط يدرس شركات أكثر. ملاحظة، ما في أي قيد بالنسبة لحجم الشركة، كمان لازم يكون في diversification، كمان عدد الشركات المملوكة مو ثابت للمستثمر النشيط. ولكن لما تحلل شركة، المستثمر الانتربرايزنج أو الأكتيف لازم يدرس تقاريرها المالية سنوية الانوال financial reports. المارجن اوف سيفتي تيك اواي نمبر 4، لازم نحن يكون في عنا إصرار على المارجن اوف سيفتي. في خطر واحد ما في أي دراسة دقيقة تقدر تلغيه تماما، هو خطر البينج رونج. السعر والفاليو للشركة مو دائما متساويين. لما يكون السعر أقل أو بيساوي تلتين القيمة المحسوبة، المستثمر بيكون لقى شركة عندها مارجن اوف سيفتي كافي. ما رح تبني سفينة وتطلع عليها 31 مسافر وانت بتعرف انه هي ما بتتحمل اكثر من 30 مسافر. وكمان مو لازم تستثمر بسهم تعتقد قيمته $31 اذا سعره الحالي $30. ممكن يكون حسابك غلط. بالحالة الاولى مجموعة المسافرين اللي غرقوا لانك طلعت اشخاص زيادة ممكن يلاحقوك، وبالحالة الثانية ممكن تتأخر الفاينانشال فريدم تبعك بسنتين تقريبا. في صيغة بالكتاب بتعطيك فكرة عن قيمة الشركة إذا فيك تشتريها مع مارجن اوف سيفتي أو لا. مع معدل نمو growth rate لازم يكون مساوي للنمو المتوقع للأرباح خلال 7 ل 10 سنين جايين. الآن حخبرك مثال لقيمة أكبر 3 شركات بال 500 SP.
حسب هالصيغة. ممكن نستخدم الصيغة بالعكس كمان لحتى نحسب قديش الشركات لازم تنمو خلال 7 ل 10 سنين لتصير أسعار الأسهم الخاصة فيها الحالية منطقية rational. مثل ما إننا ملاحظين في فرق كبير بين ال 74% وال 5.8%. تعتقد هالشي منطقي؟ الآن بدي أحكي عن المخاطرة والعائد risk and reward واللي هن ودائما مرتبطين مع بعض. بالنظرية الأكاديمية العائد المتوقع ال expected return لازم يكون متناسب مع مستوى المخاطرة اللي المستثمر مستعد يتحملها. صح؟ المخاطرة عادة تقاس بتقلبات العائد ال volatility of return، يعني قديش تاريخيا انحراف العائد عن القيمة المتوقعة. جراهام ما بيتفق مع هذا الشيء، هو بيقول السعر والقيمة للأصول غالبا ما لهم مرتبطين، لذلك العائد اللي المستثمر ممكن يتوقعه بيعتمد على قديش وقت وجهد التايم والإفورت بيستثمرهم للبحث عن أصول رخيصة bargain asset. العائد الأدنى بيروح للمستثمر الديفنسيف أو الباسيف، بينما العائد الأقصى بيروح للانتربرايزنج أو الأكتف اللي بيستعمل أقصى ذكاء ومهارة. لهون بنكون غطينا أهم الدروس الخمسة من كتاب المستثمر الذكي لجراهام. تذكروا دائما الاستثمار ما له لعبة حظ، هو فن قراءة الأرقام وتقييم الفرص واتخاذ قرارات عقلانية. إذا عجبكم هالفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد. شكرا لمشاهدتكم وإلى اللقاء في الفيديو القادم.